Salam alaikum. Le cours d'aujourd'hui, c'est pas Photoshop ou là qui fait Photoshop pour lui-même, les outils d'IA ou là, non. Le cours d'IA, c'est plus, on va parler plus d'images, de photos, euh, type d'images, les résolutions, les couleurs, les formats. On va parler de ça. Voilà. La plupart des gens اللي يدير لا فوتوغرافي ولا تقرا عليها ما يديطايو لهمش هذا لو ديتاي، وهذا لو ديتاي هو لا باس كي تتعلموا ومن بعد لا فوتوغرافي هون المام تفهمها بيان، ولو تريتمون كاع تفهموا بيان. لو تريتمون ديماج عنده علاقه بها وهي عندها علاقه بالايماج. الوغ حنا لو كور الاولاني هذا هو ديالنا، سي اون انيسياسيون لواحد لي تروك اللي ما نلقاوهمش بزاف برا وما نفهموهمش بيان. واحد يقول لك ريزوليسيون نتاع على بالك شحال 72 دي بي 300 دي بي، بصح واش شنو هذا دي بي، واش شنو هذه لا ريزوليسيون، لا طاي ديماج سي كوا لا طاي ديماج، واش عندها علاقه بلا ريزوليسيون، واش الفرق بين نخدم ار في بي ولا نخدم سي ام جي ان، سي كوا لا ديفيرونس، شنو هما هادو ار في بي و سي ام جي ان، سي كوا نخدم 8 بيت ولا 16 بيت، سي كوا ليشونتيوناج. سي هاد لو تروك اللي رايحين نهضروا عليه. نزيدو نهضروا مع الاخر شويه على فوتوشوب، على شنو لي كات لي سيليكسيون كدا، بصح ما ندخلوش حنا في هاد لي ديتاي. وعلاش؟ ابخي لو كور هذا كاين لو كور تاع لي تريتمون دو فوتو. لي تريتمون دو فوتو اون فا بارلي دي زاستوس، كيفاش تريتي فاسيمون لي فوتو ديالك، كيفاش تريسيهم. بعد نهضروا على لي مود دو تريتمون اللي كرياوهم الناس في فوتوشوب. كاين اللي كل واحد يكري المود ديالو، لا فاسون ديالو كيفاش. انا نعطيكم كيفاش انا نخدم، كيفاش لا فاسون ديالي، وزيدوا نقراو على دوج اند بيرن زعما ولا فاين ارت ولا هاد لي تريتمون فوتو، كيفاش تريتي فوتو تاع مانكان، كيفاش تريتي لابو، كيفاش تريتي فيزاج، كيفاش تريتي ماكرو، كيفاش تريتي بيزاج. هاد لي تريت كاع كيفاش تريتيهم، مي سا ريست دي زابليكاسيون بعد تزيد فيهم ولا تنقص فيهم. ولا انا الدوج اند بيرن نيتيليزيه في لا ناتور نورمال. on va parler de ça كاع. اليوم باش ما نطولوش بزاف نبداو بلو كور ديالنا. لو كور ديالنا هدايا on va parler كما قلنا بزاف على ليماج. on va parler على ليماج اون المام. وعلاش؟ فوتوغراف تهمو ليماج ديالو، لا فوتو ديالو، وفي البوست تريتمون تهم. و موا كيما تاخذ اون بال فوتو لازم تريتيها. اون بال فوتو تريتيها موان باسكو لي ريسيت. اون فوتو موين تقدر تعاود تريك ليها، مي ان تريتمون نو رومبلاس جامي لي بون فوتو. هذه هي. الوغ نبداو لا فورماسيون ديالنا. وهذا بي دي اف واش هو محطوط فيه، سي با ان تروك لي ما تلقاوهاش، راه كاين في الانترنت بارتو. جو في با ريانفونتي لا رو. هذه هي واش هو محطوط هنا وكاين في الانترنت. والبي دي اف هذا من بعد نكريو ان جروب ونبارطاجيه في الجروب ديالنا البي دي اف هذا. لو بروميير تروك كون فا بارلي نهضروا شويه على فوتوشوب، لانتروداكسيون. دوكا تيك راني راح نقرا شويه هكذا من نفهم بزاف، نفهم بلوس كو نقرا. انا نقول لك لو فوتوشوب سي ان لوجيسيال تاع كرياسيون اي روتوش تريتمون ديماج نوميريك، لي زيماج نوميريك. هذه تقدر تكون اون فوتو ارجنتيك تسكانيها تولي نوميريك، ولا لي زاباري فوتو نوميريك هذوك كاينين. دوك ولات حاجه انكونتونابل تاع لا كرياسيون نوميريك تاع لاشين. كي تبدا من فوتوغراف تخرج لامبريسيون، تريتمون فوتو، امبريسيون، افيشاج، كاين بوبليكاسيون ماشي امبريسيون، كاين بوبليكاسيون. هذه هي. alors il peut être utilisé pour le traitement d'images à destination d'impression pour le web. Donc Photoshop est devenu depuis quelques années une référence professionnelle de la retouche d'image. هنا واش نهضروا كاين فوتوشوب لي فوتوغراف يخدموا بزاف باللايت روم. اللايت روم ما يعطيكش ان تريتمون فيزيك بزاف، كيسحق ان تريتمون فيزيك ما يعطيهولكش بيان. ساشون كو لايت روم وفوتوشوب سي اون ميزون واحده، سي ادوب اللي خدمتهم. فوتوشوب اللي بلو ابروفوندي، تقدر تاكسيدي ليماج بيان داخل، ماشي كيما لايت روم يعطيك دي موديفيكاسيون سوبرفيسيال ما تقدرش تعمق فيه بيان. لايت روم مليح في لورغانيزاسيون دي فوتوغراف باش يورغانيزيو لي فوتو ديالهم، لي ريبرتوار ديالهم، اللي فورميدابل. فوتوشوب نو.
يقدر يروح لك وين ما يروحش لايتروم. هذه هي هنا كونسيي الناس اللي يدير تريتمون فوتو فوتوشوب سي ميو، يجيهم واعر يقول لك فوتوشوب واعر لي زانفوغراف كذا كذا. نو الانفوغراف عنده خدمته فوتوشوب ويسحق التريتمون ديماج الانفوغراف، بصح الفوتوغراف يسحق تريتمون في فوتوشوب. يا با ميو لي غران فوتوغراف لي تريتيو لي فوتو ديالهم ولا كاع سير فوتوشوب، لايتروم تاع حاجه خفيفه. هذه كما يقول لك هنايا بروفي غرافي اوفرون او غرافيست بروفيسيونيل ان انفيرونمون كومبلي بور كريي دي زيماج. يعطيك واش حبيت. دوكا تيكون نفهموش معناتها اون ايماج نيميريك. لا نوسيون ديماج نيميريك. Une image numérique est une image traitée par l'ordinateur. La numérisation d'une image a consisté à coder différentes informations la décrivant. Maintenant, l'image numérique واش فيها؟ سي دي دوني تاع ليماج هذيك اللي يعطيهم لك الاورديناتور. هذه نقدر نبسطها لكم اللي من بعد تلحقوا ليها ونشوفوها. ليماج نيميريك شغل elle est faite de points مع عمرها بلي بوين كون ابل لي بيكسل. كل ما يكونوا لي بوين بزاف لي ديتاي يبانوا بزاف، كل ما يكونوا لي بوين موان لي ديتاي يبانوا موان. الوغ الاورديناتور شاك بوين عنده لي كوردوني ديالو، عنده الاحداثيات ديالو، يعطي له لا كولور ويعطي له وين جاي. كما تشوفوا لا موزايك ميالي صور دقيقه بزاف سو ريزوليسيون كي تنقص لا ريزوليسيون يبان البيكسل هذاك. بيكسل سي ان كاري فيه اون كولور سي تو با بلوس. دوك اللي حولها تفهموا بزاف في هذا الشيء. عندك نوسيون ديماج نيميريك هذه هي. في لي زيماج نيميريك كاين اون بار دو لا 2 دي هذه ايماج بلات هذه هي. اون ايماج فيكتوريال سي دو فيكتوريال هذيك يخدموا باليلستراتور وكورا ولا ماشي كوم الاخر. سي ان تري فيكتوريال ماشي كيما ليماج. حنا تهمنا ليماج اللي ديفلوبيها لاباري فوتو بها نقولوا فوتوغراف ولا كون ابل ليماج بيت ماب بزاف وما ديفورميلكش ليماج ديالك ولا تنقص لها في عفايس ولا كو سا ريست. كي نروحوا في لا ريزوليسيون حتى تديفورما ليماج، كي نروحوا في ريزوليسيون حتى ولا كومبريسيون. لا كومبريسيون بعد نفهمكم في لا كومبريسيون كيفاش تكومبريسا ليماج. كاين دو سون دو كومبريسيون. قلت لكم ليماج بيت ماب elle est composée de pixels des carrés نقاط صغار صغار دي كاري. شاك كاري عنده اون كولور ما فيهاش ديغرادي ولا كيفاش يتندار ديغرادي. سي كاري قدام خا شاكا يبدل كولور حتى يروح في الديغرادي. هذه لي كاري حنا ما نشوفوهمش بالعين ديالنا حتى نزومي في اللوجيسيال ولا بان لنا مع تا ريزوليسيون حتى لا كاليتي ديماج عيانه. قلت لكم كل كاري عنده الاحداثيات ديالو عنده الاكس والاي ديالو باش يعينوا في البلاصه ديالو. دوك هذه وين نعرفوها لا ريزوليسيون لا طاي ديالو ولا دوك هذيك لازم نعرفوا حاجه. فوتوشوب يخدم بالدي بي. دي بي سي بيكسل بار انش. انش هي وحده قياس كما كاين سنتيمتر كاين انش وحده قياس. دوك يروحوا في فوتوشوب نديروا كرياسيون دي نوفو دوكيمون. واش يخرج لنا لو طابلو هذا. لو طابلو هذا يعطينا لا طاي تاع البيكسل شحال كاين بيكسل نقدروا نبدلوها. دوك نحلوا فوتوشوب نقدر دوك شويه نحلوا نكزاسيو هادشي نقدروا نبدلوها هنايا نديروها اون سنتيمتر ولا اون انش ولا اون بوس كما يقول هنايا. هذه كيكريو نوفيل ايماج. حنا بور لي فوتوغراف اون فا توجور اوفرير اون فوتو. دوك كي نولوا الفوتوشوب نعاودو نابليكيو نحلوا الفوتو تشوفوا لا طاي ديالها ولا ريزوليسيون. دوك نهضر لكم سي كوا لا ريزوليسيون. دوك اللي حقوا ليها دوك ديفينيسيون ريزوليسيون اي بوا ديماج. انا لحقنا لا ريزوليسيون. انا فهمتكم سي دي بوين كل فوتو فيها دي بوين كيما نشوفوا في لي كاري هنا باش ما نقرا لكمش بزاف هنايا. هذه لا ريزوليسيون سي كوا كيكونوا لي بيكسل بزاف نومبر دو بيكسل بزاف على نومبر دو بيكسل. هذا نقولوا 1 انش على 1 انش 1 بوس على 1 بوس. كيكونوا 8 على 8 لي كاري قواو يولوا بزاف معناتها لي ديتاي يولوا يبانوا لنا بيان. معناتها لا ريزوليسيون طالحه. هذه لا ريزوليسيون ديالو نقولوا لها الي ا 8 بيكسل بار بوس. هي مكتوبه لهنا 8 بيكسل بار بوس. كي تكون 4 بيكسل بار بوس يشوف لي بيكسل يولوا شغل قلال. الو لو ديتاي ما يبانش بيان. معناتها دوك نديرو ديغرادي منا لهنا نديرو اون 8 كولور باش يحط الديغرادي. هنا الديغرادي لو كنديروه منا لهنا يحبط لنا اون 4 كولور تبان لا ديفيرونس.
وهذه كيف لا كومبريسيون يصرى هادشي نسموها لا طرام يبانوا لنا واحد لي تري في الديكارات هذوك من بعد نعاودو نولوا ليهم هذه هي لا ريزوليسيون ايماجيني ليماج ديالنا لي كومبوزي دو بلان دو بيكسل هكذا معناتها لي دو بون ريزوليسيون وهنايا 4 بيكسل ما فيهاش بون ريزوليسيون ساشون كو هذه واش راني نهضروا كاع مكتوب هنا ساشون كو لافيشاج تاع لو ويب ولا لي زيكرون اللي نشوفوا فيهم ميم لا بليبار تاع لي زاباري فوتو اللي يصوروا 72 دي بي معناتها 72 كاري هكذا في الانش على 72 كاري هكذا في الانش دوك تقولوا لي وعلاش هذه فيها شغل ميجا بيكسل كبير وميجا بيكسل صغير 16 ميجا بيكسل تاع لاباري فوتو هذه و16 ميجا و 24 ميجا بيكسل تاع لاباري فوتو سي لا طاي تاع ليماج لا ليماج هذه فيها 10 بوس الاخرى كي تحلها تلقى 15 بوس معناتها ليماج اللي بلو غروند على ميم ريزولوسيون سي سا وليكرون يمشي 72 دي بي ما انتهى كي نديرو زعما عفسه بور لو ويب نديروها 72 دي بي بور لو ويب هذه دوك ايماج كبيره نقولوا زعما ايماج فيها 10 انش وايماج فيها 20 انش هذيك تلقاها 10 ميجا بيكسل واخا 20 ميجا بيكسل تقدر تحبطهم 10 10 واش تولي لك 72 تولي فوا 2 الوغ واش يصير تولي 72 فوا 2 تولي لك 144 تولي لا ريزوليسيون هذه كي تصغر ليماج وتوجور ليماج كي نصغروها نكوشيو على الكابنا هذيك باش لي بروبورسيون تاع الطول والعرض ما يفسدوش هذه ومن بعد نقولوا هذا واش مكتوب هنا لا ريزوليسيون تقدر تطلع كاين زاباري فوتو سيرام يوصلوا 300 دي بي ولا سيرام مي لا بليبار كاع 172 دي بي هذه دوك لا جيستيون لا ريزوليسيون ديما سور فوتوشوب كيفاش كي نحلوا اون ايماج هذه دوك نبراتيكيو هذا كي نحلوا اون ايماج فوتوشوب نديروا اوفري نحلوا فوتو ديالنا تتنحل نروحوا ايماج نديروا طاي ديماج يخرج لنا لو طابلو هذا لو طابلو هذايا كيما هنا ليماج راهي اون بيكسل حنا من بعد نخدموا سنتيمتر او هنا يعطيكم سنتيمتر عندك لا لارجور ديالها فيها 16 لا هوتور فيها 27 36 27 72 دي بي كي نقول لكم كيفاش تغلق الكاميرا سي صح مغلوقه كيما درنا هذه كي تكون مغلوقه هنا هذه مع اختها كي تبدل دوك لاطاي ديماج هنا تكبر معناتها ليماج ما ديفورماش ما تروحش في الطول والعرض دوك تكبرها تقعد 60 دي بي با غاني دو لا كاليتي نو كبرتها وخلاص شحال كان تمبريميها هذه قادرين نديروها حنا لافيشاج اوربان ولا كي دير ايماج تحطها في حيط كبير وتبان من بعيد البيكسل ما يبانش بصح حاجه صغيره اللي تبان قدامك تريح توجور تبان هذه هي دوك هذيك هادو كاع لي زيكسبليكاسيون تاع حاليا اون فا لي براتيكي دوك شويه في فوتوشوب طاي ديماج ولا دقيقه بور لي كيسيون ولا ابري كل واحد ينوت لي كيسيون ديالو من بعد اون فا بوزي لي كيسيون جو بريفير كوم سا Est-ce qu'on peut travailler en même temps avec l'écran sur le Zoom? On peut ouvrir le Photoshop تاعنا ولا نستناو؟ استناو سميو استناو حتى نفتح الفوتوشوب ديالي واش راه كيفتح الفوتوشوب ديالو يفتح فيه اون ايماج كالكون كيتبع ويسيدات لي كيسيون ومن بعد واش نديرو هاد لو بي دي اف نحطو في ان جروب في فيسبوك ونزيدو كاع اللي ما فهمش من بعد عنده دوط اكسبليكاسيون دار دي زيسي ما نقدروا نزيدو في الجروب هذاك نزيدو نصرو اليوم هكا تري بيان ما كاينش مشكل دوك قلت لكم لا طاي ديماج ماذا بكم اللي ما عندوش انترفونسيون يغلق الميكرو ديالو لا طاي ديماج دوك نسيوها فوتوشوب نفهمكم كيفاش باش ما نديفورميش ليماج ديالنا وكيفاش نغلقوا لي كادرا كاع حنايا باش ما نرجعوا 72 نرجعوا 300 تولي تصغر لنا هنا معناتها اون غارد لا ميم كاليتي فوتو فا با بيرد في لا كاليتي هذه سي لا طاي ديماج وهذه طاي ديماج لازم تعرفوها وتعرفوا بلي il ne faut pas ouvrir le lien بين هذوما وهذوما كيديروا لي شونجمون في لا طاي ديالك حبيت تصغرها باش تبليها في النت هي كانت بدوك هنا لا بليبار دي زاباري فوتو يخرج دي فورما كبار تخرج لك 120 140 160 180 سنتيمتر ما تقدرش انت حاجه تاع 180 سنتيمتر تحطها في فيسبوك ولا في باجا ديالك ولا تقدر تبعثها كليون ديالك سي فري بور امبريسيون ولا بون ريزولوسيون تقدر تغارديها tu la sauvegardes pour une bonne résolution mais pour la mettre في الويب سي طرو تحط انت 180 في الويب سي طرو alors
ومن بعد نوريكم كيفاش تنقصوا ليماج ديالكم. كي تنقص ليماج ديالك وما تديفورماش كوافير بصح تغادي لا ريزوليسيون تاع لو ويب سي 72 دي بي. كان دي تروك احفظوهم غير هذا لو ويب لازم 72 دي بي. هنا ماناش نقراو على فوتوشوب باش عرفت الناس اللي تقرا على فوتوشوب في الانستيتيو ولا باش تدخل انفوغراف راهم يقراو بزاف عفايس يقراو يسوتنيو 2 زون يدمي ومن بعد يسوتنيو. حنا ما با با يعني دون سا فايل عفايس اللي يقدروا يافونسيوكم في فوتوشوب وفي التراتمون رابيدمون يعطيك دي فيسال وبالتراتمون ولا براتيك تزيد تتعلم وزيد تولي تا كرياتور دو تروك سور فوتوشوب. عرفت فوتوشوب ما يعطيكش حاجه باينه يعطيك شغل ستون كلي ولا دي تروك هذا اللي انت تصنع بهم واش حبيت شوف با موديل اللي انت تخدم بها واش حبيت فاصونيها كيما حبيت ساس ليماج ديالك. الوغ هضرنا على لا طاي ديماج لا ريزوليسيون ديالها دوك نزيدو نلحقوا ليهم بلا براتيك. دوك هاتيك هنا راح نهضروا على البوا دو فيسي في الديسك دور. هنايا لو كان نكبروا لا طاي تاع ليماج ديالنا ونغارديو 72 تكبر كي نروحو نسوفكارديوها في الديسك دور ديالنا. مي لو كان نكون ديكوشيو هنا يتغلقوا لي كادنا معناتها هذه نكبرها هذه راح تصغر تولي كلش بروبورسيونيل. لا طاي ديماج ماشي راح تبدل في لو بوا كيسيون دو ستوكاج ماشي طاي كيسيون سنتيمتر كيسيون بوا اون فا بارلي بوا ماشي راح تتبدل بوا ديالها يقعد هو هذه سي فهذا انا نهضروا هذا الاخر هذا لو تروك اللي نكتب فيه. كاين لي شونتيوناج على بالي وقال لي نغاول الواقع كلام مي كاينه حاجه هاد لا فيديو جو اون تران لونجيستري معناتها نعاود نحطها تشوفوها. هذه الاولى. دوزيامون لو بي دي اف هذا جو في لو بارطاجي نبعث لكم كاع بار ميل. هذه الاولى. دوزيامون فا كريي ان جروب اللي يكونوا فيه كاع وتعاودوا تشوفوا لا فيديو وتقراو البي دي اف واللي ما فهمش حاجه نزيد نكسبليكيها في لو جروب. هذه معناتها سي تشدوا او ماكسيموم واش تقدروا. ومن بعد كاين اون سويت ومن بعد كاين عفايس اللي تنساهم بعد في لا براتيك نبداو تريتين في لي زيماج تعاود تفكرهم وتعاود. الو نهضروا على لي شونتيوناج. لي شونتيوناج على بالي بلي ماركين تسمعوا بين فوتو 8 بيت 16 بيت 32 بيت 24 بيت ben c'est ça. Un bit, c'est quoi? C'est les pixels, c'est les bits par pixel. C'est l'ordinateur, il marche par des bits, c'est des informations. Regarde où je tiens dans l'ordinateur, c'est des informations. L'information tel pixel هذا que pixel هذايا عنده احداثيات ديالو في الطلوعات اللي تنحط في بلاصه فلانيه في ليماج وعنده اون كولر. زعما نقولوا في الان بيت عندك في الان بيت عندك الان والزيرو سي لو بلون اي لو نوار. كاين دوك نهضروا على فورمات فوتو كاين لي فوتو نوار اي بلون ماشي نيفو دوغري نوار اي بلون فيهم غير نوار اي بلون. سي دي فوتو اللي تلقاها كانت تلقاها في الطابلو هذايا نوار اي بلون. نومبر دو كولور 2 نوار اي بلون. نومبر دو بيت 1 معناتها فيه 1 اي 0. لي زانفورماسيون قلال تلقاها ايماج خفيفه في لو بوان ما فيها والو كوم انفورماسيون. كل ما يقوى البيت يقواو لي زانفورماسيون في ايماج. وعلاش كي يقوى كي يكون 8 بيت ولا تطلع ل 16 بيت ولا 24 32 بيت وين تزيد لو بوان سي كو لو نومبر دو كولور يزيد ما يقعدش نوار اي بلون. كاين لي كولور يوصلوا لي مليون كاين لي كولور وين نحبسوا غير 256 كولور معناتها لو ديغرادي ديالنا يولي بيبان بيان دوك نوريها لكم معناتها طرو دانفورماسيون كي فيه طرو دانفورماسيون معناتها البوا تاع ليماج يكون كبير. سي صا واش انا نشوفوا لي نومبر دو كولور كي هو كنطلعوا 32 بيت شوفوا عندنا 16.7 مليون دو كولور معناتها لو ديغرادي كي نديرو ما يبانليش كاع لا طرام شغل يتكوبا كي تشوف لا كومبريسيون بعد نوريها لكم هذيك شغل واش يدير في لا كومبريسيون لا فوتو. كاين دو جور دو كومبريسيون كاين لا كومبريسيون او جي بيج. لا كومبريسيون او جي بيج elle perd dans la qualité. واش يدير لوجيسيال كي كومبريسي جي بيج فهموها هذه هكذا في راسكم تمرقوا كومون فونكسيون لو لوجيسيال. يحكم زعما اون سيكسيون دو كولور اللي فيها دو جون. لو جون هذا كيبدا ديغرادي مي يشبه الخا يعطيهم كاع كولور وحده حتى يبداو يتبدلوا شويه ويعاود معناتها يجروبي ان جروب دو كولور يعطيهم كولور واحده ان جروب دو كولور واحده. بعد تشوفوا لا طرام لا كولور تتبدل في الديغرادي. مي كاين ان اوتر كومبريسيون اللي ما نلقاوهاش في الجيبات في التصاور تاع الجيبات نلقاوها في التيف. سي تو كومبريسيون اللي تنقص من لا طاي
تاع الفيشي سون بيرت دو كاليتي. هذيك مليحه، هذيك تيتيليزيوها ماشي لو ويب ولا عرفت لا كاليتي في لو ويب كي تشوف اكران حاجه صغيره نورمال، هذيك يوتيليزيوها كثر لي زامبريمور ولا باش تستوكي لا فوتو ديالك اوت ريزوليسيون او كا تسحقها بور تحب تمبريميها كبيره ولا تبيع في الفوتو تبيعها لواحد اوت ريزوليسيون يقدر يخدم فيها باكاجينغ ولا يدير امبريسيون جيغونتيكس كبيره في باش كبيره ولا توكا لا كاليتي ديالك هذيك كيف دوك نقولوا لهم هذوك لي فورما ديماج. ليشونتيوناج انا هضرنا عليه سي لي بيت بار، ومن بعد كي نلحقوا في واحد العفسه في ان تريتمون اللي راح نديروه مور هاد الاخر سي لو دو جامبر. لو دو جامبر سي اون تكنيك دو تريتمون يوتيليزيوها بزاف في الماكينه في تريتمون بو يدير يصوروا بزاف العباد لي بيبي ولا عباد ولا يسحقوها بزاف. هذه كانوا يكونسيليك تخدم ا 32 بيت، تطلع 32 بيت باش يكونوا بلوس دانفورماسيون في لا فوتو ديالك باش لي ديغرادي تاع لابو لا لوميير يبانو بيان. هذيك من بعد نقولوا ليها ميم في لا تكنيك اونيل ميم لو كان ما تخدمش 32 بيت كان عفايس لازم تقلبها كيلاحقوا ليها حاجه بحاجه. هذه هي اللي فهمك هنا يفهمنا لي زيماج كودي اونيل بيت ليكيفالون ديالها ايماج كودي 8 بيت سي لو طابلو هذا يكسبليكي لنا كلش. هذه كي كنت نقول لكم كيكونوا نطلعوا زعما 32 بيت شوفوا كيفاش راح الديغرادي ديالنا. ديغرادي هذا ماشي معناتها انا نديرو هذا ديغرادي كاين فيه فوتو كاين بزاف ديغرادي السما تكون بلو كلار وتروح لبلو فونسي ولا سي لابو تاع مانكا ولا تكون فونسي وين سيرني وتحبط لاجو بلو كلار سا سي دي ديغرادي. كي يكون البيت ديالك طالع شوف الديغرادي كيفاش يجي شعر. كل ما يحبط البيت ديالك عاد لو نومبر دو كولور ينقص. هنا شحال عندك 1 2 3 4 5 6 7 لي كولور هذا واش عندك ولو 8 بيت عندك 8 كولور ولا سي بون ما كان والو ملي تطلع لهنا دي مليون د كولور شوف هذوك كاع سي دي كولور ما يبانش ديغرادي يخرج لك لا كاليتي الي بون الي ميور. ولا كومبريسيون في لا ميم شوز. لا كومبريسيون واش يحكم لك زعما هاد لو كاري هو ديغرادي عاود يرجعوا اون سول كولور هاد لو ديغرادي يرجعوا اون سول كولور يخدم بلا ميم فاصون باش يبردي لك باش يبردي لك في النومبر لي مليون دو كولور يرجعهم 256 اللي يخدم بها ليكرون يعني نشوفوا بعد. وتقدر انت تبدل لا ريزوليسيون تاع ليكرون ديالك سي ريكلاج. هذه هي واش معناتها لي بيت والاخر ديالهم مود دو بيت. دوكا تيك ندوزو لي مود كولوريميتريك. هادو كاين بزاف الناس اللي ما يفهموهمش كيفاش يخدموا. انا دوك نشرح لكم شغل ببساطه تفهموهم كلام. حنا نفهمكم هادي ومن بعد ندوزو. حنا في لي فوتو ديالنا عندنا دو تيب دافيشاج اللي يسحقوهم. عندنا لي زيكرون. لي زيكرون كيسكو سا فو دير لافيشاج ويب سمارت فون تابلت. هذاك سي كوا هذاك لازم تفهموه سي كوا دوك نولي له. وكاين لافيشاج سور بابي سور باش كبيره ان سيبور اللي نشوفهم بيبليستير برا باكاجينغ سور اوتوكولون. هذا سي اوتر شوز. الوغ لار بيبي سي ليكرون فيه 3 كولور روج فيري بلو. هو كي يخلط لي كولور بيناتهم يعطيك لا كولور اللي راك تسحقها نتايا زعما في هذا لو بوين في هذا البيكسل مسحق هذا لا كولور يخلط بين لار بيبي. لار بيبي ما فيهش دو كولور يخصوه واحد اخرين يخصو لو نوار اي لو بلون ما فيهش. كيفاش يخدم لار بيبي ديجا هو يدوموندي لينيرجي باش يمشي سي دو لا لوميير. لار بيبي على بها ليكرون يدوموندي لا لوميير على بها لار بيبي تلقاو بلو فلوريسون كو سي ام جي ام. لي كولور ديالو سون بلو فيف عرفت اكرون فيه لينيرجي. لو بلون مين يجيبو البلون كي يجمع لي 3 كولور 100% بين ثلاثه يعطي لو بلون اللي نشوفو في ليكرون تاع الورقه بيضاء هذه. لو نوار كي طفي كاع ينحي كاع لا سورس دو لوميير ينحي الفير بلو والروج ينحيهم يخرج لو نوار. دوك هو يميكسي شحال يخرجهم شحال ينحيهم باش يخرج نيفو دوغري باش يخرج لا كولور ولا سي ان ميلونج اونتر 3 كولور هادوما وشحال يعطيهم لا سورس دو لوميير ديالهم شحال ينحيهم. لار بي بي سي لو مود اللي تخدم به لاباري فوتو. لاباري فوتو تخدم بلار بي بي. انا كي نخدم في لار بي بي ما عنديش اشكال راني نخدم جو سي كو لي فوتو ديالي رايحين للويب جوغي اوكان بروبليم نبعثهم للويب
يطافيشها في فيسبوك دانتيك وبيان بصح هاد لي فوتو لو كان كونفيرتيهم سي ام جي ان باش نبريميهم يولو ان بو فادي تبدلوا لي كولور وعلاش باسكو سي ام جي ان ما فيهش اون سورس دو لوميير ما فيهش اون انرجي اللي تبين سي ام جي ان سي سيون هو البلو بلو سيون حنا نعيطوا له رايح شويه البلو سيال كاين الماجونطا اللي هو ماشي لو روج مي رايح الغوز روج كي تشرو امبريمونت جي دونك تاع بيرو تشوفوا هذوك لي كارتوش ديالها واش فيهم الكولور كاين جون والنوار كات كولورات خصنا كولور سي لو بلون لو بلون سي كوا دوك خدو دوطر امبريمون دوك نهضر عليهم لو بلون سي كوا لو بلون سي لو بلون تاع لا فوي اللي انا نبريمي فوقها هي لو بلون وكان تقول لامبريمون ديالك امبريمي لو بلون زعما هاد صورت اون فواتور بلونش والبيزاج كاع يخرج بلي كولور هي لا بلونشير ديالها سي با دونك سي لا فوي والنوار سي لو نوار شحال من كارتوش نوار وعندك سي ام جي ان سي لي 3 كولور اللي يبدا يميكسي بيناتهم باش يعطينا لي كولور اللي يسحقهم يخلط لي كولور باش يعطينا لي كولور وساشون كو لو بلون تاع سي ام جي ان ماشي لو بلون تاع الار في بي تاع الضوء البلون الار في بي ما فيهش الضوء مي كي يخلطهم سي دو لا لوميير يخرج اكلاطون بها لي كولور بي البلون تاع لافي اون بليس كي تمبريمي فيلم ولا اون باش ولا سي دي زون كي يشربهم سيبور الوغ تنقص ليكلا ديالهم ينقص شويه كاين دوك هاد دوطر امبريسيون اللي قلت لكم عليهم كاين دي امبريسيون سور دو ترونسبارون ومكري كيما اليو في فوق اوتوكولون ترونسبارون يجي معاها البلون ديالها ماشي معناتها تاع الورق هذه سي اوتر شوز هذه يجوزو لها لي زامبريمور هكذا خاطينا حنايا رايحين بلوس فوتوغرافي سي ام جي ان نسحقوها كي نمدو لي زيماج ديالنا كش واحد راح يدير افيشاج سور ان سيبور اون بليس حنا كش ما نروحو اكسبوزيسيون فوتو ديالنا لازم نمبريمي بابي فوتو ولا اوتوكولون ولا كي نديرو ليكسبوزيسيون فوتو ديالنا لازم نمبريمي فوق ان سيبور تما اون اورا ان بو سوربريز كي نمبريميو ما خرجتلناش كيما ليكرون وكذا انا كاسكو جو كونساي او جون دو faire des essais miniatures تاع لي فوتو ديالهم ولي ريغلي باش تعطيه لو ريزولتا اللي كي يلقى لو ريزولتا اللي يحبو يمبريمي عليه ريغلي لي كولور ديال كذا على حسب الامبريمونت تاعك لا بليبار ما يكاليبريوش الامبريمونت مع ليكرون ديالهم كي يشوف ليكرون ديجا راه من الار في بي جايز للسي ام جي ان في لامبريسيون سا ديفير ودوك نشوفو لا ديفيرونس سا ديفير اون بليس ما يكاليبريوش لي زيكرون مع لي ماشين دامبريسيون تقولي ما نقدرش نكاليبري باسكو لامبريمونت ماشي ديالي واش علاه دير دي فوتو مينياتور بعثهم لامبريمور يمبريمو لك شي خساره ملي تشوف لي روندي ديالك قبل ما تروح تيكسبوزي ولا تافيشي الفوتو ديالك شوفوا دوك نوريكم لا ديفيرونس اونتر ار بي بي سي ام جي ان شوفوا السما بزاف هنايا والسحاب شوفوا لو بلو تاع الار في بي ولو بلو هنايا سي ان بو تريتي باش يبينوا لا ديفيرونس هما بين زوج اكران ماشي كيما نشوفوا فوق ورقه هذه هي نورمالمون اللي فهمتكم بسطت لكم ماكسيموم ما تلقاوهاش في التكست مي بسطت لكم ماكسيموم شنو الار في بي وشنو سي ام جي لي دو فورما اللي نخدموا بهم بزاف حنايا هذه هي لي زوتر مود موا يوتيليزي كاين واحد انا هضرنا عليه فوق سي لو مود بيت ماب نوار اي بلون راكم تشوفوا هنا نوار اي بلون هذا يمشي ان بيت يمشي وطايح فيه تاع ليماج وهذه شغل انا نهضروا ماشي نيفو دوغري نوار اي بلون دوك نشوفوا نيفو دوغري هذا نيفو دوغري هذه ايماج واش فيها تقدر تكون 250 256 couleurs c'est des من نوار البلون c'est des nuances des niveaux de gris حامق يبدا حتى يولي كلاف هذه هي شاك بيكسل عنده لو غري ديالو يقدر يكون نوار يقدر يكون بلون ويروح حتى للكري مي هادوك نوار وبلون اللي نهضروا عليهم حنايا سي لا ساتوراسيون سي بعد في لا فوتو كيلحقوا ليهم التليفون فوتو نهضروا على سور اكسبوزيسيون وعندنا لو مود بيكرومي سي كمان نيفو دوغري هذاك مي لا كولور فيها اون كولور هذا بيكرومي او رايح الفيولي تقدر تكون بيكرومي بالبلو بيكرومي بالروج كاين لي كولور اندكسي لي كولور اندكسي كما راكم تشوفوهم سي دي كولور اللي يروحوا في 256 كولور ليميت ماكسيموم ديالهم نوتيليزيوهم بزاف في لي فورما جيف باش تكون انيماسيون ولا
الناس اللي يخدموا لي زانيماسيون بالجيف وعلى سي دي فورما خفاف والانيماسيون سي كيما لا فيديو ان جينيرال سي اون سيكسيسيون ديماج في ان طون ديفيني معناتها بزاف لي زيماج في اون سكوند سي ان بوا كبير الوغ نحطو في الجيف سي ان فورما الخفيف هذه هي دوك عطيك لي برينسيبو فورما دونجسترمون ديماج هذه كانت لازم تفهموها جو في ليكسبليكي حاجه بحاجه عندنا بليزيور فورما اللي نقدروا نسوفغاردي بهم ليماج ديالنا دوك كيفاش نعرف واش انا راح ندير واش كيفاش سي كو لوتيليتي تاع ليماج ديالك انا حاجه الاولى انا بيرسونيلمون ليماج ديالي كي نجيبها رو سي الفورما اللي يخرج من الكاميرا سي ان فورما بروت تاع الكاميرا sans modification sans compression سي واش تاخذ الكاميرا يكون عندك سي ان فورما كبير اللي فيه لي ديتاي كاع تاع لاباري فوتو اللي رفدتهم وكاين لي زاباري فوتو يعطيك جي باك هذاك دير رو بلس جي باك يكون كومبريسي وكاين لي زاباري فوتو هما يتريتيو لا فوتو باش يعطيك لو روندو لو ميور روندو بوسيبل كيما تشوفوا لاباري فوتو سي نيميريك بصح كي تحكم الرو انت ديريكت دير لي تريتمون اللي حبيت عليه انت كيما حبيت انت سون بيرد دو كاليتي سون بيرد دو ريان سي سا لو رو سي ان فورما اللي شغل فيه كاع لي دون دوك في السوفغارد كي انا كي نكمل الرو السوفغارد ديالي توجور نبعثوه في ان فورما اللي غاردي توجور لي ميم انفورماسيون بصح بالتريتمون اللي درتو وخبيها باش من بعد نستعملها لامبريسيون ولا باش نبيعها ولا usage اللي يسحقوا ميم كبيره ne pas perdre la qualité نبعث اون تيف وكاين تيف كومبريسي ينقصك في لاطاي مي سا ريست فيشي فولومينو انا ما يهمنيش الفيشي فولومينو دو مومون بور لو ستوكاج تاع البرودوي ديالي تاع لا فوتو ديالي بور لا ستوكي اون بون ريزولوشن كاين دوطر فورما اللي حاطين بور لو ويب باش تطلع لاباج تجري فيسبوك كانت هو يرديمونسيونيك لي فوتو باش ما ديروش حاجه ثقيله باش لا فوتو تبان دوك نقولوا لهم واحد بواحد يسون سيتي في ليكزامبل ديالنا عندنا لو فورما جي باك سي لو فورما اللي يخرج من لاباري فوتو كي تقولوا نتايا بصح فيها كاين اللي فيهم راهو بلوس جي باك كاين اللي فيهم جي باك وحده جي باك سي الفورما اللي يخرج لو ويب اللي ديكونسيي دلامبريمي اون كرون فورما ولا تقدر تامبريمي حاجه صغيره من نورمال مي حاجه كبيره اللي ديكونسيي il est compressé faire la compression il perd en dégradé ديالو يخرجوا لي طرام يقدر يكون ديستريكتوري مي يصلح للويب باسكو افيشاج صغير ورابيد باش يطلع يبان لنا بيان في ان سمارت فون تبان لك الصوره فوق في ان ايكرون تبان بيان بصح لو كان تكبرها فوق 4 كا ان ايكرون كبير تاع 4 كا يجي وقت نفهم واش معناتها 4 كا 2 كا 8 كا كا كيلو تولي تبان لك لا ريزوليسيون ناقصه شويه كاين لي فورما جيف c'est un format souple, léger, très souple. Il est dédié à l'animation. Que des courtes animations sera ou même au small ou dire Facebook un digif تاع 7 secondes ضربي تاع تحبس que هذاك لازم لوجيسيال تقدر دير لي جيف ديالك ومن بعد ديرها مونتاج في لوجيسيال ديالو كاين بي ان جي سي ان فورما كان يوتيليزيوه للويب البي ان جي فاش مليح ما يفسدش لا فوتو ديالنا و سي اون فوتو بيك ما يغاردي لا ترونسبارونس معناتها كاين دي بيكسل افيك كولور كاين دي بيكسل سون كولور معناتها كي نخدم ان لوغو نديتوري فيه ترونسبارونس في الكوتي كي نحطو فوق ان فون في الويب زعما هو بيض والفون بلو ما يقعدليش كاري يحكم لي مطراسي اللوغو سوا على البرا لي ترونسبارونس ما يبانش هذه هي كاين فورما بي اس دي فورما بي اس دي سي لو فورما ديال الفوتوشوب سي ان فورما اللي سوفغاردي في فوتوشوب وعلاش سي لي بروجي اون فوتوشوب كون سوفغارد اون بي اس دي يقعدوا لي كالك يقعدوا كاع لي ديتاي كاع اللي يقعدوا كاع واش خدمنا لي زيفي واش درنا في فوتوشوب كاع يقعد لنا تقعد لنا بليستوريك ولا تخدم بسكريبت يقعد لك السكريبت ديالك كاردي كاع لو بروجي ديالك اونتي هذه هي سي كان بلا كاليتي كبيره واللي تري فولومينو وهذاك البروجي نتاع تكارديه ليك ملي كتحب لا فوتو ديالك راك مدي تحب تمدها اوت ريزوليوشن لكاش واحد ولا تبيعها له tu vas pas lui donner le projet ديالك دو تريتمون tu vas lui donner le même كيما بي اس دي mais avec calque aplati كلش مغلق
سي سا كون نديروه في التيف وصار اسكو التيف كاين تيف بلا كارت بعد نقولوا له تبعتها في تيف سي الفورما اللي هضرنا عليها من قبل سي ان فورما اللي فولومينو مي يغاردي لك لا كاليتي ديماج ديالك انتاكت ميم سي تو كومبريس كاين كومبريس كي تبعت اون تيف يدومونديك تخرج اون فونات اسكو تكومبريسي اون زيب ولا اسكو tu veux compresser ولا لا مي تبعتها كاين بي ام بي الفورما بي ام بي سي بوين بار بوين سي دي بيكسل كيما قلنا بوين بار بوين يجا soit en couleur variée grâce à une palette indexée, maintenant une palette de couleurs belle à 256 couleurs. Au fur et à mesure de progression, maintenant qu'il y a affiché pour le web PMP, tu as l'affichage dialogue, mais je vais faire des images, je vais à l'ancienne, je charge black les images pas là. Je vais comme on a 128 semaines sur l'internet, l'image c'est حتى تطلع لا غير شغل هكذا كاين لو فورما بي دي اف سي ان فورما اللي يخدموا بزاف به بلوس في الفيكتوريال بلوس ايماج مخلطين ايماج افيك فيكتوريال واللي فيكتوريال يخدموا به لي زانفوغراف بزاف ولا باش يبعثوا ديكوب ولا بلوس ايماج اون ديكوب ولا سي اوتر سي بو بروفيسيونيل هكذا رانا هضرنا لا كونكلوزيون هذه باينه انا هضرنا على فوتوشوب اون جينيرال واش يدير فوتوشوب بارابور لي طاي ديماج بارابور لا ريزوليوشن هضرنا على لا طاي ديماج كيفاش لي كولور لي شونتيون تاع ليماج او بيت كذا هضرنا على الفورمات تاع سوغار تاع لي فيشي ديالنا دونك اون فا باسي فير فوتوشوب ندوزو فوتوشوب اون فا ابليكي شويه واش هضرنا كاع نسي نعاودوه حاجه بحاجه هايليك انا حليت فوتوشوب عندي هنا فوتوشوب انا حلو بون فوتو اللي انا راني دايرها هذه فوتو ديالي انا مكرياها شو فوتو باش تكونوا على بالكم برك في القاله دوك هضرنا على ليماج طاي ديماج هضرنا على العفايس هذوما دوك هاتيك نديرو الحاجه الاولى نهضروا على لا طاي ديماج نروحوا ايماج طاي ديماج كاريمون ايماج طاي ديماج ما كاش حاجه وخرج لنا هاد الطابلو فهاد الطابلو عندنا هنايا سي لا طاي تاع ليماج انا ليماج ديالي هادي اللي مصغرها فيها 50 على 29.8 ولا 50 على 30 à 72 دي بي دوك هاد ليماج لو كان نحب نكبرها نقول نكبرها جو في بيرد من لا كاليتي بصح كي تصغر ما تبردش كي نصغرها والكادنا هادي مغلوقه باش تكون نعيطوا لها كادنا ولا كيما نقولوا حنا كونسيرفي لي بروبورسيون تاع ليماج نحبطها 30 سنتيمتر شوفوا 17 اللي كانت 30 لتحت ولا 17 شوفوا كي ندير اوكي تصغر ليماج دير كونترول زد باش نولي عاودت كبرت نعاود نولي طاي ليماج دوك حبيت نكارديها بريزوليسيون كبيره زعما نقولوا ليماج ديالي على باز هي هكذا بصح حبيت نكارديها بكاليتي مليحه بصح الفوكاس حقها هنا لي بروبورسيون قاعدو هما سي كو غيشلونتيوناج نحيها بصح شوفي كونسيرفي لي بروبورسيون قاعدو كونسيرفي لي بروبورسيون معناتها قاعدو هنايا لو كان حبت زعما ال20 شوفوا واش يصرا 20 لي بروبورسيون قاعدو حطيت ال11 بصح راحت لي 180 لا ريزوليوشن هنا ليماج ديالي ما نقصت ما زادت في لاكاليتي نقصت في لاطاي وزادت في لا ريزوليوشن معناتها نحب نولي وين كنت سون بروبليم هاي كي ندير اوكي ليماج ديالي تصغر لا ديمونسيون مي في ليكرون تقعد هي عاش ليكرون يبين لي 72 دي بي وهي الي 180 نعاودو لي طاي ديماج هاي كنعاود نرجعها 50 تاع تولي لي كيما كانت من قبل ولا نرجعها 72 شنو نرجعها هنا 72 هاي ولات لي ساعه جي ريان بيرجي مي لو كان هنايا ندير 20 بلا ما نكاردي لا ريزوليوشن مغلوقه معاها وندير اونطري صغرت وراحت لي لاكاليتي معناتها هنا وكان زومي شوفوا واش هضرنا على البيكسل تشوفوا البيكسل شاك بيكسل عنده اون كولور شوف شاك بيكسل عنده اون كولور كي نروحوا في ديغرادي ويبان لكم ديغرادي من يزيد دوك في هادي نعاودو لي طاي ديماج
نحبط لا ريزوليسيون نديرها 10. شوفوا شتو البيكسل كيفاش ولا يبان. شوف كل بيكسل ولات عنده اون كولور راح لي لو ديغرادي ديالو ماشي كيما من قبل. شوفوا نقول كيفاش كانت. الوغ كل ما تكون لا ريزوليسيون طالعه كل ما لي ديتاي يبان. تقدر لا ريزوليسيون تكون 72 مي لا طاي كبيره معناتها لا كاليتي مليحه. سي اون بروبورسيون بيناتهم لازم تفهموها. هذه هضرنا على لا ريزوليسيون. نهضروا على المود. المود توجور ايماج مود هامليك لي مود اللي هضرنا عليهم 16 بيت وكذا 32 بيت 8 بيت. انا هنا نخدم 16 بيت في كلشي باش نغادي لو نومبر دو كولور ديالي طالع بزاف في الديغراد. ها اللي هضرنا عليها على البي بي سي ام جي ان. نقدر نبدل لهنايا اون سي ام جي ان. بصح لو كان تردوا بالكم في لا فوتو شوفوا هنا في كولور فاش لابانتكم مي لا بيردو ليكلا تاع لي كولور ديالها لا فوتو ديالها هاديش لابان لكم. شوفوا الشونجمون هنا في الريفلي تاعنا. سي لا ميم فوتو سي ام جي ان و ار بي. جو كونساي دو ترافاي اون سي ام جي ان. شوفوا ليكلا تاع لي كولور ديالكم ولا لحقتو باش ديروا لافيشاج برا ولا باش ديروا اكسبو ديالكم ولا تامبريميو اقلبوا اون جي او قلبوا لو مود ديالكم اون جي او سي ام جي ان. قلبوا لو مود ديالكم اون سي ام جي ان وشوفوا ريزولتا وزيدوا ديروا امبريسيون صغيره ولا تيست دامبريسيون تاع ان طابلو ولا اون فوتو وشوف. هذه هي. دوك هاتيك لا بلوبار دي شوز كاع هضرناهم. دوك السوفغارد كاين لهنايا لا تبعت لو ويب دير اونغيجيستري بور لو ويب. هنا يعطيك لي فورما اللي يروحوا للويب. لي فورما اللي يروحوا للويب يعطيهم لك هنايا. كاين جيف كاين جي باك كاين بي ان جي اللي هضرنا عليه اسمه بلا ترونسبارونس. هنا لا بلوبار كاع بعتهم جي باك وتقول له لا كاليتي ديالك الفي تبعت تشوف تبعت اونغيجستري نورمال. هذه باينه. كاين اونغيجستري سو. اونغيجستري سو هنا اللي يعطيك لي فورما بزاف. دوك انت بروجي دير اونغيجستري سو بي اس دي. دوك حبيت تبعتو تيف نكليكي تيف وندير اونغيجستري باش يخرج طابلو بركا باش تشوف اونغيجستري. تشوفوا هامليك لي كومبريسيون تكليكي هنا با با بيرد لا كاليتي ودير اونغيجستري نورمال دير. هنا مكتوب بلي لور دو بيكسل راه في لا في بي كدا عندنا كانيت ما ندخلوش في لي ديتاي بزاف. اونجيستري سو تقدر تبع جي باك جي باك بيت ماب. كاين بزاف لي فورما حنا ماشي راح نهضروا عليهم كاع. كاين بي ان جي كاين بزاف. حنا نهضروا غير اللي نسحقوهم. هاو جي باك ديالنا ندير جي باك ديالنا اونجيستري هاوليك اونجيستري سو نقول لها لي اكزيست لا اسمو ندير انتريكوشات اونجيستري élevé la taille maximum directement نديرو دو ستاندارد دو باز ونبعثو نديرو لي بروغريسيف لي اوبتيميزي ولا تبعت تروح نورمال اس صوفكا ديريكتومون. هذه هي. كاين حاجه دوكا كنهضروا عليهم ندخلوا شي فوتوشوب كذا وعلاش باش الكور الجاي يجينا ساهل. التريك اللي نهضروا عليه دوك سي بلوس لي زوتي شويه اللي نسحقوهم كذا و دو كوا انا بيزوان بزاف نسحقوا لي سيليكسيون لي زوتي دو سيليكسيون. لي زوتي دو سيليكسيون عندنا هاد لي فورما هامليك يسحقوهم بزاف لي فورما سيليكسيون. كاين كانيت لي سيليكسيون هادوما تاع لاصو وكذا نجبد عليهم بعد نشوفوهم. كاين لاباغات كاين في لاباغات كاين بزاف كاين الاخر ديالهم هادوما يمشيو مع سيليكسيون هنايا ومن بعد نشوفو كيفاش السيليكسيون نديروها هكذا كيفاش نديرو سيليكسيون بارابول كولور سيليكسيون زعما بلا باغات كذا. هادي ما نشرح نقراو عليهم مي اون فا فير دي توتو دي تروك دي زاستيس في فوتوشوب كيفاش تيتيو ليماج منهم تتعلموا كيفاش تيتيليزيو هادي. ومن بعد اللي نخدموا بهم بزاف ريكادراج. هذا دابا مشينا نتاع ريكادري ليماج ديالك تبو لا ريكادري سون لا ديفورميشن تاكل منها تو فا لا غوني تاكل منها مورسو. هاي شو
عاد انا كل مرسم لا فوتو ديالي كنحيدو كاع نشرح هكذا. كاين لا بيبات تاع لي كولور هذه ما تسحقوهاش بزاف، نسحقوا لي بانسو، نسحقوا بزاف باش نساتوريو ديساتوريو باش نزيدو في لا نيتيتي، نسحقوا باش نزيدو من بعد كي نروحو في الدو جامبر كاين بليزيور تكنيك. كاين في الدو جامبر كاين لوتي دونسيتي، كاين دونسيتي بليس دونسيتي موان تاع لا لومينوزيتي. الديتوراج كاين في لا سيليكسيون فون ترافاي بزاف بلا في الديتوراج، هادو اللي نخدمو بهم بزاف. عندنا لي كالك نخدمو بعد نتفاهمو كاع كيما على بالوش شنو لي كالك بعد نخدمو بلي كالك، نخدمو بلي ماسك دو فيزيون تاع لي كالك تحت، نخدمو بلي جروب. هادوما كاع في لي تيتو راح نخدمو بهم، ونخدمو بلي فيلتر. عندنا بزاف لي فيلتر نخدمو بزاف. تشوفو في الدو جامبر نخدمو بزاف بالفلو، تقولو كيفاش تفلوتي ليماج، تشوفو كيفاش نفلوتيو. كاين نخدمو كاين اللي يخدم دو جامبر يخدمو ماشي بلا تكنيك اللي نحنا لكم، اللي هو يخدم بالباس او سي ان انسترومون ميثود. نخدمو بلي فيلتر هنايا، هذه هي. كاين في ليماج نخدمو كانت كاين داك نخدمو بالرومبلي باش نبدلو كالكو تروك. في ليماج عندنا ابليكي ليماج هذه اللي نخدمو فيها. هادو كاع مجايين. دوك انا قلت لكم جو بيان ايمي في لا فورماسيون يكون عندنا عباد ان بو افيرتي فوتوشوب، ما يجيش واحد ما يفهمو الفوتوشوب نقدروا نخدمو معاه حنايا لي تيتو ديالنا. جامري بيان الناس يفهموا شويه، كيقولوا كالك يعرف شنو تاع كالك، كيقولوا اوتي يعرف شنو تاع اوتي، يعرف يحل ايماج. ومن بعد ندخلوا في لي ديتاي ديال تاع هادشي كاع. نهضروا بعد على لي ريزوليسيون على الانترفيس. جيسبر كو لو كور ديالنا تاع اليوم كنتي بينيفيك وملاح. جي بيان ايمي تفهموا هاد العفايس بلي ديتاي ديالهم، نزيد نعاود نكسبليكيهم، نزيد نحط لا فيديو ديالي، باسكو جامري بيان تفهموهم لوجيكمون في راسكم كيما اللي فهموهم هكذا تفهموهم، ماشي سي ام جي ان ال في بي وخلاص. سي كوا جيبيك؟ سي كوا جيبيك بارابور ان تيك؟ سي كوا ريزوليسيون؟ شنو هي ريزوليسيون؟ كي نقص ريزوليسيون لاطاك واش يصرى لها؟ كي نطلع لاطاك كيفاش ما نبدلش لا كاليتي ديالي؟ كيفاش نغاردي لا كاليتي ساشون كو نغاردي و ساشون كو حاجه لا كاليتي دون ايماج يعني اكيس في لاكيزيسيون تاع لا فوتو. معناتها عندك اباري فوتو فيها ريزوليسيون كبيره تصور بيان، عندك اون ايماج دو كاليتي. عندك اباري فوتو تاع تليفون خرده، ماشي تليفون مليح مام خرده، لا كاليتي عيانه على باز، ما تقدرش تربح لا كاليتي جون. tu vas pas سي دي دوني اللي يكونوا في ليماج هذيك، تقدر تزيد دي دوني من راسك، tu peux pas gagner في لا كاليتي تاع ليماج هذه. سي كلاغ. هايدا خوتي لو بروشان كور ان شاء الله on va parler دوجنبر. ما على باليش انا با ترو دوديونس، جيبوا لنا صحابكم، جيبوا الناس اللي يحبوا يقراو. سا سبو كو البروشان سا سرا بايون، ما على بالناش ولا غراتوي، مي جيبوا الغاشي، جيبوا لحقوا الغاشي باش نقراو كاع. ما تقولش دوك انا نقراها الاخر ما لا جو بريفير الناس كاع تقرا. لا ديفيرونس تبان في الخدمه ماشي في لو سافوار. لو سافوار هذا اللي نقول لكم عليه انا ما اخترعتوش، هدايا من الانترنت تلقاه. صار يدخلوا كالكو تكون ديكسبيريونس من داخل مليح. كي تكون انفوغراف ولا غرافيست بلوس فوتوغراف، كي تدنا لي تراتمون تلقى روحك بيان. مي واش عليه هكا فوتوغراف درنا العفايس يتسحقون فوتوشوب. خلي الناس تتعلم كاع كيما حنا نعلموا، ومن بعد كل واحد يبان لا ديفيرونس بيناتكم تبان في الاخر. الوغ جيبوا صحابكم، جيبوا الناس تقرا. كل ما تكثروا الناس تقرا مليحه بينيفيك لينا نقراو كاع. هذه هكذا خوتي، يكثر خيركم ان شاء الله. سيتي بينيفيك على بالي سي رابيد plein d'informations en même temps. عطيتكم beaucoup d'informations en même temps. اللي شديتوها لا ما شديتوهاش من بعد تلقاوها في البي دي اف هذاك تعاودوا تقراوها بالعقل. وانا هنا بو تو فو كيسيون. هكذا خوتي ان شاء الله لا بروشان اون فا بارلي دي تريتمون. علاش كاين ناس بزاف تخدم لي تريتمون بو، لي تريتمون فيزاج كدا. نهضروا عن الدوجن بيرن، واش حاجه مهمه كاع نيت. والدوجن بيرن فيه واحد تكنيك ملاح تيتيليزيوهم كاع لي واخد. انا نوتيليزيوهم في الماكرو، نوتيليزيوهم في لا ناتور بورفي كو هاد لا تكنيك تخرجي في ان بون ريزولتا. ماشي اللي اخترعها سبيسيال للماكينه ولا تيتيليزاها نو. كاين عفايس اخترعتهم راسي، كاين عفايس لي كيما الاش دي ار
انا لاج ديال نخدم وحدي، كاين لاج ديال اللي هو يمشي اون 3 فوتو، انا درتو ب 5 6 10، نقسم ليماج ديالي بار زون ونتريتي على شاك زون وحده، سيرتو في البيزاج. هذه لي بروشين ان شاء الله كور انا نحطو لكم توجور، تبعونا في الجروب ديالنا وجيبوا لنا صحابكم كثروا الهاش. هكذا خاوتي، يعطيكم الصحه، ميرسي.